السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متابعي القناة، كنرحب بكم معايا فيديو جديد اليوم إن شاء الله البنات. قبل ما نبدا معكم الفيديو كنبغي دائما نشكر الناس اللي كيدخلوا للقناة، الناس اللي كيتفاعلوا مع القناة، وكذلك الناس اللي كيكتبوا لي التعاليق والناس اللي كيخليو لنا لي لايك. شكرا لكم بزاف. اليوم إن شاء الله غادا نهضر لكم على هاد الدواء. بزاف الاخوات اللي كيكتبوا لي اللي حنا في هاد الوقيته يعني نورمالمون تكون الشتا البرد، الله يرحمنا يا ربي ان شاء الله. بزاف الاخوات كيكتبوا بان وليداتهم عندهم الكحبه، وكتكون الكحبه عامره شويه. فبزاف السيدات اللي كيكتبوا لي شنو نقدروا نعطيهم في هذه الحاله. فانا اليوم غادا نشارك معكم هذا السيرو مره اخرى ان شاء الله. غادا نعطيكم يعني نبقى نشارك معكم هكا الدواء ديال الكحبه بالنسبه للوليدات الصغار. فاليوم غنشارك معكم بطبيعه الحال البنات، راه كنقولها لكم تحت الطلب ديالكم وتحت الطلب ديال بزاف الاخوات اللي قالوا لي بغينا شي شراب اولا شي سيرو اللي يكون رخيص في الثمن. فانا لبيت لكم الطلب ديالكم وبديت معكم باول شراب اولا اول دواء ديال الكحبه اللي هو سميتو ميكوسيل. ميكوسيل كيتعطى للانفون بطبيعه الحال. الوليدات اللي عندهم كثر، سمحوا لي البنات حيت كنسجل غير بالتليفون، كان جاتني واحد لابيل. كيف ما قلت لكم الوليدات اللي عندهم اكثر من عامين، هذا سميتو ميكوسيل، فيه 2% من الكربوسيستين. هاد الكربوسيستين كتعطى للناس اللي عندهم الكحبه اللي كتكون عامره، الكحبه اللي كتكون فيها الكخشه، الكحبه اللي كتكون يعني اللي كيكون الصدر ديالهم كيف ما كنقولوا حنا صدرو عامر، يعني كتحسي بان الوليد عنده الصدر ديالو عامر. فهذا اول حاجه، هاد ميكوسيل ميكوليتيك يعني كينقي وكيخوي الصدر. بالنسبه للوليدات اللي عندهم قل من الوليدات اللي عندهم يعني من عامين والفوق، حنا في لا فارماسي كنا كنعطيوهم الوليدات اللي عندهم بحال هكا عام 6 شهور 7 شهور بلا اوردونونس. يعني كنا كنعطيو بلا اوردونونس، كنعطيو الوليدات كياخذوا فيه واحد الكويير 3 مرات في النهار. ولكن دابا تقريبا اكثر من عامين كان جاتنا واحد لا نوت بان ما نبقاوش نعطيو الوليدات اللي عندهم قل من عامين، ما يبقاوش ياخذوا الكربوسيستين بصفه نهائيه. يعني سوا ميكوسيل او لا ميكسول او لا برونكاتيول او لا يعني بزاف ديال لي سيرو اللي تمنعوا على الوليدات اللي عندهم من عامين ولتحت. ولكن ملي كتكون شي اوردونونس او لا ملي كيكون الطبيب كاتب لك واحد لوردونونس فيها ميكوسيل فاحنا كنعطيو، لان كيبقى كيعطيهم من غير هاد ميكوسيل بوحدو، فهو كيعطي واحد لونتيبيوتيك، كيعطي واحد الانتيبيريتيك، كيعطي واحد الانتالجيك، عاد كيعطي واحد الميكوليتيك اللي هو هاد كاربوسيستين. هذاك الشيء علاش الوليدات قل من اكثر من عامين، سمحوا لي اكثر من عامين كياخذوا واحد 3 المرات في النهار. الا الوليدات اللي كتكون عندهم حساسيه من هذيك الكومبوزيسيون ديال هذا السيرو، يعني الا كانت عندهم الحساسيه من الكربوسيستين فاكيد غادي نتفاداوهم وما غاديش ناخذوه. هذا ميكوسيل ديال لا تو غراس، كيف ما قلت لكم الكحبه اللي كتكون عامره، الكحبه اللي كتكون فيها التنخيمه. فهنا الوليدات اوتوماتيكمون ملي كنبداو نعطيوهم هذا السيرو الصدر ديالهم كيرطب، يعني ديك الكحبه ديالهم كترطب. الوليدات اللي كيعرفوا يخرجوا يعني الكخشه فكيمكن لهم يخرجوها. فالوليدات الصغار اللي ما كيعرفوش وكيبداو يكحبوا كتجمع لهم هذيك الكخشه يعني في الفيم ديالهم، فما فيها باس. الامهات غادي نديروا غير صبعكم يكون نقي وتخرجوا لهم هذيك الكخشه اللي كتكون بحال هكا، لانها كتجمع كتولي خضراء كتجمع. يمكن لي نخرجها بالاصبع ديالي او لا كيمكن يعني الطبيب بعد اخترت ملي كتكون الكحبه عامره عند الوليد وصدرو عامر ومخنوق ما كيبقاش كيقدر يتنفس، كيكتب لك تقدري ديري ليه الترويض. سواء الترويض كديروه عند طبيبه اللي كتكلف لكم بالترويض، اولا الترويض كديروه نتومايا كيف ما كتعرفوا. فالوليدات الصغار يمكن لكم هذيك العمليه اللي كتقلبوهم وكتبداو تماسيو لهم الظهر ديالهم هكا باش كتكون عندهم الكحبه، كتسهل لهم العمليه ودغيا كتحيد لهم هذيك الكخشه. فالفيديو اللي حطيت لكم دابا فهو غيكون قصير، ما فيهش ما نتعمقش لكم بزاف المعلومات اللي بغيتكم تعرفوها البنات او السيدات اللي عندهم وليداتهم صغار اللي بغيتكم تعرفوا. هو هذا السيرو تقدروا تعطيوه وليداتكم من عامين والفوق. هذا ديال الكحبه اللي كتكون عامره مخيره البنات، الثمن ديالو كيدير 13 درهم، 260 ريال، كيتباع في لي فارماسي. فيه حتى لاديلت يقدر ياخذوا حتى الناس الكبار، مخير. انا بعدا هذا كيعجبني البنات. هذا الكبير حتى هو كيدير 20 درهم، يعني بحالو بحال هذا ميكوسيل هذا اونفون وهذاك ادولت. وإلا شفتوا ريوسكم مثلا بحال دابا وليداتكم عندهم هذيك عام وشي حاجه وشفتوا تزيروا بالكحبه، يعني كتعطيهم مثلا درتوا لهم كوكليسيدال. من بعد غنشارك معكم حتى كوكليسيدال لان بزاف البنات طلبوها مني، غادا نوريها لكم وغنشارك معكم حتى الاثمنه ديالها. الا شفتوهم بحال هكا ما خدموش ليهم
كوكليسيدال وما بغيتوش تعطيهم لونتيبيوتيك، عطيهم ميكوسيل، غير هو خفوا ليهم لا دوز. يعني عوض ما تعطيهم كبير صغيره في الصباح، عطيهم غير نصف في الصباح ونصف في الليل، فكيتسولاجاو وما كيبقاش عندهم هذاك المشكل. ولكن غنعاود نقول لكم، ملي كتكون في لوردونونس كنعطيوها، او لا ملي كيكون شي اونتيبيوتيك مثلا، لان كيف ما كنعرفوا ملي كتكون الكحبه دارت لك واحد لانفيكسيون في الصدر ديالك وكتكون معاها واحد السخانه، يعني السخانه ما كتبقاش تحيد واحد 3 ايام 4 ايام ودائما الوليد عندك سخون، هنا راه كاينه علامه استفهام، يعني كيولي عنده واحد الميكروب في الصدر ديالو، ضروري نعطيوه لونتيبيوتيك. غنجاوب دغيا على واحد السؤال ونقطع الفيديو بالنسبه للاخوات اللي كيقولوا لي لونتيبيوتيك واش نبقاو نعطيوه من الشهر للشهر؟ لا البنات، لونتيبيوتيك ما كيتعطاش من الشهر للشهر. لونتيبيوتيك الا عطيتيه في 4 شهور الاولى نسايه، ما تبقيش تدوري بلونتيبيوتيك، خلي المناعه ديال الولد ديالك تخدم، خلي الجسم ديالك يخدم، خلي الجسم ديال وليداتكم يخدموا. يعني انا نعطي شي حاجه ديال مثلا كانت عنده الكحبه، غنحاول نعطي الكحبه، نحاول نعطي شي حاجه ديال السخانه، ونحاول نعطي حتى شي حاجه فيها الكورتيكويد، بحالاش بحال بيتاستين، بحال السيليستين، هادوك اللي قلت اللي حتى هما كينفسوا. لونتيبيوتيك كنعطيه ملي كنلقى راسي بان ديك السخانه ما كتحيدش واحد المده، والسخانه راه ما يمكنش نعطي غير دوليبران وتهبط السخانه. كيف ما قلت لكم داك النهار كندير الباراسيتامول مع ليبوبروفين باش بحال كتهبط ليا هذيك السخانه. فانا عطيتكم معلومات، وان شاء الله الا كان شي سؤال خليوه ليا في التعاليق ونعاود نشرح لكم اكثر. شكرا لكم البنات، شكرا على التتبع ديالكم، وشكرا على الوفاء ديالكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي، والسلام عليكم.